أهلا بكم أصدقائي في أفضل طريقة لتعلم اللغة الإنجليزية، وهي عن طريق القصص القصيرة. قصة النهاردة بتهم كل متعلم للغة الإنجليزية، وفيها أساسيات وفيها تكنيك لإزاي تتعلم لغة إنجليزية بطريقة جميلة وممتعة. قصة النهاردة بتتكلم عن The Key to English. The key، كلمة key معناها مفتاح، to لكي، English أو لكي تصل، English للغة الإنجليزية، يبقى مفتاح اللغة الإنجليزية. يبقى كلمة key معناها مفتاح، وكلمة English معناها اللغة الإنجليزية، وكلمة حرف الجر to بيترجم لكي أو يترجم لا. قصة النهاردة مع شخصية اسمها سامي. فالقصة بتبدأ بكلمة there was معناها كان هناك a young man. كلمة man معناها رجل. الرجل ده وصفته بأنه young يعني صغير السن، يبقى هنقول شاب صغير السن. named، كلمة name معناها اسم، بس هنا نقول named، هنا هنقول معناها يدعى أو يسمى. سامي. هو، طبعا سامي عاقل، عشان كده ربطنا بعدها بكلمة هو، وهو معناها الذي أو التي، بس طبعا سامي مذكر فهنقول الذي. lived، live معناها يعيش، يبقى هنقول lived، هنقول عاش. طب ليه ما نطقتش هنا live؟ طبعا live يا جماعة معناها بث مباشر. اوكي، يبقى lived هنقول عاش in في a quiet. طبعا هنا quiet معناها هادئ، بس خلي بالك في حاجة، لو حرف الاي جه في الاخر هيبقى معناها الى حد ما، لكن لو الاي في مكانها قبل التي هيبقى معناها هادئ، ودي صفة. اوكي. village معناها قرية، يبقى هنوصف القرية بأنها هادئة، يبقى هنقول قرية هادئة. وخلي بالك إن village فيها قاعدة صوتية، إن أي كلمة تنتهي ب A G E مش بننطق ال A ولا بننطق ال E، يعني ال A وال E silent، وحرف الجي هنا هيتنطق جي معطش، عشان كده هنقول village. he always، he معناها هو، always معناها دائما، وطبعا ما تقولهاش، ما تقولش always، اسمها always. وحرف ال A إذا جاء بعده حرف ال L ينطق أقرب ما يكون لحرف ال O، يبقى نقول always دائما. dreamed، كان يحلم. of traveling معناها السفر. طبعا لو قلت travel بس من غير ing دي معناها يسافر، وهتبقى فعل، لكن لو حطيت للفعل ing فانت حولته من verb لnoun، يبقى هنقول السفر. the world، طبعا world هنا بقى معناها حول العالم، طبعا كلمة world لوحدها معناها عالم، بس سياق الجملة هنقول حول العالم. كلمة an طبعا معناها reading ويقرأ. the old books، طبعا هو كان بيحلم بالسفر حول العالم وقراءة الكتب القديمة. old معناها قديم، وبوكس معناها كتب، يبقى كتب قديمة. في his grandfather's library. طبعا كلمة library معناها مكتبة، وgrandfather معناها جد، يبقى هنقول مكتبة جده. however، ومع ذلك، طبعا المكتبة بتاعت جده بقى عايز يقرأ الكتب اللي فيها، بيقول لك ان الصدمة بقى ايه؟ ان ومع ذلك however، يبقى however معناها ومع ذلك او على الرغم من. تمام. most، كلمة most معناها معظم. of those معناها هؤلاء. تمام. those books، هؤلاء الكتب، يعني معظم هؤلاء الكتب were written، كانت مكتوبة، يبقى الكتب دي كانوا مكتوبين in English باللغة الإنجليزية، يعني مش مكتوبين باللغة العربية، فعشان كده جات الصدمة هنا. طب هو لازم يتعلم اللغة الإنجليزية عشان يعرف يقرأ الكتب القديمة دي. and he felt، he felt شعر. طبعا felt الماضي من كلمة feel F-E-E-L يشعر، شعر. it was like معناها أنه كان مثل، أنه was معناها كان، like مثل a high wall. high معناها عالي، wall حائط، يبقى هنقول حائط عالي. he couldn't climb، يعني بالظبط اللغة الإنجليزية عاملة زي الحيطة العالية. he couldn't لم يستطع أو لا يستطيع climb أن يتسلقها. وخلي بالك إن كلمة climb البي هنا silent، ما نقولش climb غلط، climb. One day، في يوم من الأيام أو في يوم ما، سامي decided to،
سامي بقى عشان يتغلب على المشكلة دي هنقول decided to قرر أن يبدأ. قرر إنه يبدأ يعمل إيه بقى؟ he didn't try. he didn't كلمة didn't معناها لم وهي معناها هو، يبقى هو he didn't هو لم try to يعني هو لم كلمة try معناها يجرب أو يحاول، يبقى ما حاولش أو ما جربش to memorize إن هو يقعد يحفظ. يبقى كلمة هنا memorize إن هو إيه؟ يحفظ. طبعا ما هيعمل إيه؟ the entire dictionary يعني ما قالش أنا همسك القاموس كله وأقعد أحفظه، لأ entire هنا معناه كاملا، وديكشنري ما تقولش dictionary، اسمه dictionary اللي هو القاموس. يبقى ما قرر إنه مش هيحفظ القاموس كاملا، مش هيمسك الكلمات يقعد يحفظ فيها كلمات منفردة كده وخلاص، لأ in one day في يوم واحد. instead دي معناها يا جماعة instead معناها بدلا من، يبقى بدلا من ذلك عمل ايه بقى؟ he followed معناها اتبع one step every day. طبعا عمل بقى خطة استراتيجي دي يا جماعة معناها خطة. الخطة دي بقى one step every day انه هيمشي بخطوة كل يوم. يبقى one step معناها خطوة واحدة every day كل يوم، استراتيجي معناها خطة. يبقى خلي بالك من كلمة step معناها خطوة. اوكي. he started أي الخطوة اللي هيعملها بقى started بدأ sticking في لصق small notes اللي هي مفكرات صغيرة on everything on على everything على كل شيء in his room في غرفته. he wrote بدأ يعمل ايه بقى؟ خلي بالك ان كلمة wrote الدبليو سايلنت. اوكي. write بالاي هتبقى المضارع يكتب، wrote الماضي منها هتبقى كتب، والتصريف الثالث بتاعها written written. بدأ يكتب بقى، يبقى he wrote معناها كتب، door يعني جه عند الباب كده وراح كاتب عليه الكلمة بتاعتها بالانجلش، يبقى دي اسمه ايه؟ اسمه door. يبقى كتب door on the door، راح كتب باب على الباب. and window وجه عند الشباك وراح كتب عليه معناه بالانجليزي window يعني ايه؟ شباك، يبقى on the window. يبقى جاي عند الويندو وراح حاطط ورقه وكتب عليه اسمه بالانجليزي. يبقى كل حاجه بتقع عليه عينه اللي عايز يعرف معناها بالانجليزي ايه. he began بدأ بقى talking، خلي بالك ال silent talking انه يتكلم to himself لنفسه، يعني كان يتكلم مع نفسه. as he moved كلما تحرك، يعني في كل ما يمشي في مكان او كل ما اتحرك كان بيقعد يتكلم مع نفسه saying ويقول I open the door، يعني بدأ يربط الكلمة اللي اتعلمها بجملة، ودي أصح وأفضل طريقة عشان تتعلم لغة إنجليزية. يبقى هنا قال I open معناه يفتح، the door الباب، يبقى ربط الجملة بأكتر من كلمة. طبعا هو كلمة دور كلمة جديدة اتعلمها فربط معاها كلمة open، ممكن open ما كنش يعرفها فترجمها فحفظ كلمة جديدة. كلمة I معناها أنا، ممكن ما يكونش يبقى عارفها فعارفها من سياق الايه؟ الجملة. يبقى أنا أفتح الباب. at first في الأول بقى سامي was afraid of، سامي كان was معناها كان afraid of خائفا من making mistakes اللي هي صنع الأخطاء، يعني كان خايف إنه يعمل أخطاء. ولكن بقى إيه اللي حصل؟ ولكن he remembered معناها تذكر his grandfather's advice نصيحة جد، تذكر بقى جد ونصحه نصيحة في يوم من الأيام، يبقى grandfather معناها جد، advice هنا معناها نصيحة يبقى نصيحة جده. قال له إيه بقى؟ قال له a mistake الخطأ is the price هو الثمن أو السعر you pay for الذي تدفعه learning something new. تعال ناخدها واحدة واحدة. mistake الخطأ is the price هو الثمن أو السعر you pay for الذي تدفعه من أجل، يبقى pay معناها يدفع، وخلي بالك اسمها pay مش buy التانية معناها يشتري اللي هي بي خفيفة buy تدفعه for معناها من أجل learning تعلم something new أي شيء جديد، شيء ما جديد. he stopped worrying طبعا هو stopped ما تقولش stopped اسمها stopped توقف
worrying عن القلق about بشأن complex grammar ما حطش الجرامر بقى في دماغه وقاعد يفكر في كل جملة لا complex معناه معقد والجرامر معناه قواعد ساب القواعد خالص وتعلم الحاجات الأساسية منها بس يعني ما تعمقش في الجرامر قوي and started وبدأ focusing التركيز on على communication اللي هي التواصل يعني ركز اكتر على انه ازاي يتواصل باللغة الانجليزية يبقى اسمها communication and و understanding معناها فهم او يفهم والماضي بتاعها understood ده الماضي بتاعها اللي هي ايه فهم يعني يفهم فهم meaning بدأ يفهم معنى through من خلال أو عبر short stories قصص قصيرة and pictures وصور وده نفس اللي احنا بنتعلم بيه هي دي الطريقة اللي احنا بنتعلم بيها في قراءة اليوتيوب بتاعتنا after a year بعد عام بقى من طريقة التعلم after a year بعد عام of persistence طبعا بقى من المداومة والمثابرة سامي فتح one of his grandfather's book one of معناها واحدا من his grandfather's books يبقى كتب جده he didn't understand هو لم يفهم understand every single word يعني ما قدرش يفهم يجيب ترجمة كل كلمة لوحدها يعني ما قدرش يمسك كل كلمة ويترجمها ولكن ايه اللي حصل بقى ولكن he understood ده الماضي من كلمة understand ولكنه فهم the general meaning وده الأهم هو فهم المعنى العام يبقى كلمة meaning معناها معنى وgeneral معناها عام يبقى المعنى العام at that time في ذلك الوقت أو في تلك اللحظة he realized أدرك that English أن اللغة الإنجليزية wasn't just words يعني لم تكن مجرد فقط كلمات يبقى مش مجرد كلمات وخلاص it was the bridge ولكنها الكوبري أو الجسر that took him from his small village يعني يبقى that took him الذي كان يأخذه from من his small village من قريته الصغيرة to the knowledge للمعرفة and cultures والثقافات of the entire world أنا قلت ما قلت ازاي عشان كلمة بتبدأ بحرف فاول حرف متحرك يبقى بنطقها زي لكن لو الكلمة بدأت بحرف ساكن نقولها ذا عادي جدا يبقى the entire world اللي هي العالم بأسره أو العالم كله يلا بقى نسمع القصة كلها على بعضها. There was a young man named Sammy who lived in a quiet village. He always dreamed of traveling the world and reading the old books in his grandfather's library. However, most of those books were written in English, and he felt it was like a high wall he could not climb. One day, Sammy decided to start. He didn't try to memorize the entire dictionary in one day. Instead, he followed a one-step everyday strategy. He started sticking small notes on everything in his room. He wrote door on the door and window on the window. He began talking to himself as he moved, saying, "I opened the door." At first, Sammy was afraid of making mistakes, but he remembered his grandfather's advice. A mistake is the price you pay for learning something new. He stopped worrying about complex grammar and started focusing on communication and understanding meaning through short stories and pictures. After a year of persistence,
Sammy opened one of his grandfather's books. He didn't understand every single word, but he understood the general meaning. At that moment, he realized that English was not just words. It was the bridge that took him from his small village to the knowledge and cultures of the entire world.